السلام عليكم شباب، راح نكمل المحاضرة إن شاء الله اللي هي سيشن 2 لكتشر 2 فور كربوهيدرات ميتابوليزم. احنا عرفنا بالمحاضرة السابقة إنه اللي عندي عمليتين من الميتابوليزم اللي هي الأنابوليزم والكاتابوليزم، واحدة قلنا تحرر طاقة وواحدة تستهلك طاقة، وأخذنا إنه الطاقة داخل الجسم شلون تصير على شكل أي تي بي أو على شكل الناد بي اتش والناد اتش والاف اي دي اتش 2. إضافة إن قلنا إنه الجسم يخزن طاقة زايدة على شكل كرياتين فوسفات اللي هو بالمصل هارت، وقلنا هذا يكون ماركر فور مصل هارت ماسلز بحالة المايوكارديال انفاركشنز أو هارت أتاك. الستيج اوف ميتابوليزم، هسه احنا ناخذ خطوات الهضم داخل جسم الانسان او العمليات الايضيه. اولا الميتابوليزم، عمليه التحطيم reactions. اولا digestions and hydrolysis break down large molecules to smaller ones that enter the bloodstream. اذا اول وحده هي تحطيم الجزيئات الكبيره الى جزيئات صغيره. الديجريديشن ايضا، طبعا عمليات الهضم هذا المسؤول عنه مسؤول عن الاس سي ار، مسؤول عن الاميليز، واضافه الى بقيه الانزيمات الموجوده داخل الاستوماك. Degradation further breakdowns and some oxidations of molecules to 2 3 carbon atoms، يعني الى ذرتين او 3 ذرات كربون مثل البيروفيت والاسيتال كوي. الاكسيديشن، عمليه الاكسده، وهاي عاده ما تحدث وين؟ تحدث بالتي سي اي سايكل اوف سمول molecules to CO2 الى ثاني اكسيد الكربون and H2O in the citric cycle acid cycles and electron transport provides energy for ATP synthesis. اذا البروتين، لو لاحظنا البروتين احنا ناخذه بالدايت راح يصير له digestion، راح يعطيني الامينو اسيد. الامينو اسيد راح يكون بترانس امينيزز او ترانسميشنز رياكشنز، راح ينطيني مثلا بايروفيت الاسيتايل كو اي، وممكن يعطيني كيتون بديل اللي هي تدخل بالتي سي اي سايكل. اضافه الى انه بما انه دي امينيشن زادت مجموعه الامين، راح يحرر لي الامونيا اللي تتفاعل مع ثاني اكسيد الكربون وتتكون عندي اليوريا اللي تطرح عن طريق الادرار. هنا الستيج اوف ميتابوليزم اوف بوليسكرايد، مثلا على سبيل المثال الستارش او الجلايكوجين، راح يعطيني الجلايكوليسيس، راح يعطيني الجلوكوز الفركتوز والجالكتوز، وهذا الفركتوز والجالكتوز كلهم يتحولون بالميوتيز من الجالكتوز اللي يدخل بالجلايكوليسيس يعطيني البيروفيت بالانيروبيك رياكشنز او اوكسيديشنز، ويعطيني الاسيتايل وجود الاكسجين اللي يدخل بالتي سي اي سايكل اللي ممكن يحرر، يعطيني طاقه اي تي بي، ويعطيني سي او 2، ويعطيني اتش 2 او، ويعطيني الناد اتش والاف اي دي اتش 2 اللي يروحون الى الالكترون ترانسبورت تشين ويحررون على شكل اي تي بي. الليبيد ايضا ممكن يعطيني السيل ممبرنز، تعبر سيل ممبرنز، جليسرول، يعطيني فاتي اسيد، يعني احنا قلنا الليبيد تخزن على شكل تراي جليسرول، تراي اسيد جليسرول، راح يتفكك هذا، راح يعطيني الجليسرول ويعطيني الفاتي اسيد، وبالتالي الفاتي اسيد تروح بالبيتا اوكسيديشن وراح تعطيني اسيتايل كو اي، والجليسرول ممكن يعطيني البيروفيت ايضا تتحرر عندي مجموعة من الاي تي بي. How dietary carbohydrate and digested، شلون راح التحطيم او digestion of carbohydrates. إذا dietary polysaccharide الستارش or glycogen are hydrolyzed by glycoside enzyme. إذا شو نسميه الانزيم؟ glycoside enzyme. This is release glucose, maltose and leaves a smaller polysaccharide اللي هو dextrin. This begins in the mouth with salivary amylase and continues to in the duodenum with pancreatic lipase. إذا أول ما يصير digestion على البوليساكرايد هو يعمل عليها السلايفري اميليز اللي هو بالفم، وايضا البنكرياتيك يروح بعدين للديودينيوم ويشتغل عليه البنكرياتيك لايبيز. إذا digestion of maltose, dextrins, and dietary disaccharide, lactose, and sucrose occurs in the duodenum and duodenum. Glycosidase enzyme involved are larger glycoprotein. إذا يحتوي على glycoprotein complexes that are attached to the Bosch border بالممبرين، Bosch border موجودة بالممبرين بالجي اي تي
of the epithelial cells lining these regions. The major enzymes are lactase, glycoamylase and سكريز اللي هو يكسر السكريات الثنائية. طبعا كل واحد هنا جاي من اسم اللاكتوز، يشتغل على اللاكتوز لاكتيز، والسكريز يشتغل على السكروز، والايزو مالتيز يشتغل على الايزو مالتوز. they release the monosaccharide. اذا بما انه هاي داي وحطمت بالانزيمات راح تتحول الى مونو. المونو سكرايد اللي هي جلوكوز فركتوز and galactose. Low activity of lactose is associated with the reduces ability to digest the lactose present in milk product and may reduce the clinical conditions of lactose intolerance. Why cellulose is not digested? السليلوز هنا يختلف عن الكلايكوجين الفا 16، بينما السليلوز هو بيتا 14، وهاي البيتا 14 ما موجود عندنا انزيم داخل جي اي تي للهيومن انه يكسرها، لذلك موجوده فقط وين؟ عند المشترات، عند الحيوانات، فلذلك احنا ما نقدر نكسر الاصل اللي تجينا من السليلوز. The glucose dependency in some tissue اعتمادية. All tissues can remove glucose, fructose and galactose from the blood. كلها الانسجه ممكن نزيل اياه وتاخذ. However, the liver is the major site of the fructose and galactose metabolism. عملية الأيض علما للفركتوز والجالكتوز تقريبا غالبا تحدث بالليفر، يحوله إلى الجلوكوز، وبالتالي يطرح التشو على أنه شنو؟ على أنه جلوكوز. Glucose concentration in the blood is normally held relatively constant. This is because some tissues have an absolute requirement for glucose, and the rate of glucose uptake is dependent on its concentration in the blood. إذا كل ما يرتفع تركيز الجلوكوز داخل الجسم الميتابوليزم مالته راح يعتمد على تركيزه داخل الجسم. إذا يحاول الخلايا تاخذ هذا الجلوكوز من البلد وتقلله بالاكسترا سيلولار فلويد. The minimum glucose requirement for healthy adult. إذا في حالات الهيلثي adult نحتاج 180 ملغ per day. 40 جرام daily is required for tissue that all use glucose. إذا شنو اللي 40 جرام باليوم فقط هاي تستخدم الجلوكوز، ما تستخدم نظائر الجلوكوز أو الايزو forms of glucose. إذا الار بي سيز والواي بي سي والكدني ميدلا and length of the eyes فيها تستخدم الجلوكوز. 140 جرام بير day is required for the CNS. الجهاز العصبي أيضا يستهلك 140 جرام من الجلوكوز باليوم. As this purpose, glucose variable amounts are required by tissue for specialized functions. Example: synthesis of triacylglycerol. احنا عندنا جليسرول وعندنا الفاتي اسيد راح ترتبط به وبالتالي تخزن به من الاديبوز تيشيو، فلذلك تصنيعها الجليسرول ما يجيني من الجلايكوليسيس. الدراسات الحديثه شو تقول؟ تقول الشخص اللي ياكل فقط بس دهون ما راح يسمن. ليش؟ لان ما عنده جليسرول. الجليسرول اللي يرتبط به الفاتي اسيد اللي ينخزن من الاديبوز تيشيو يجيني فقط من الجلايكوليسيس، من عمليات التحلل للكربوهيدرات. اذا هسه اذا واحد الشخص اللي بيسوي دايت ممكن انه ياكل شحوم عاديه، شحوم حيوانيه، وما راح يسمن. Glucose metabolism provides the glycerol phosphate. The key features of glycolysis. شنو هو الفوائد التحلل؟ Glycolysis is the central pathway in the catabolism of all sugars. It consists of 10 enzyme catabolism synthesis that occurs in cells. إذا عندي 10 خطوات من الجلايكوليسيس تحدث وين؟ بالسيتوبلازم. يعطيني آخر شيء البايروفيت، وهذه انيروبيك. الخطوات البقيه وين تحدث وين؟ بالتي سي اي سايكل. It is active in all tissues and function to generate ATP for cell functions. Only pathways to generate ATP anaerobic. NAD-H from NAD plus building block molecules for anabolism. Useful intermediate for specific cells functions. أيضا يستخدم الانترميديت للمركبات الوسطية للبايروفيت اللي تجي على شكل خضروات كربون. The starting materials and the products of intermediate are C3 اللي هو بايروفيت or C6.
there is no lose of CO2 ما راح يفقد عندنا CO2 هنا هواية ما راح تتحرر مثل ال PCI cycle. Glucose is oxidized to pyruvate and NAD plus is reduced to NADH. Overall is exogonic with delta minus delta G values يكون كلها باعثة للطاقة. All intermediate are phosphorylated and some have a high enough phosphorylated groups transfer potential to form ATP from ADP substrate level phosphorylations. Two molecules of ATP are required to activate the process. عندي أنا في البداية أحتاج إلى جزيئتين من ال ATP لتنشيط الجلوكوز وأيضا تجعل أنه يكون كابتشر مصيدة إذا نضافت مجموعة الفوسفات للجلوكوز راح يخليه يحتوي على شحنة سالبة وبالتالي ما يقدر أنه يتجاوز جدار الخلية ويطلع مرة ثانية من السيلز. This is an energy investigated to make glucose a little bit unstable in order to carry out reactions on it. 4 moles of ATP are produced to give net gain of 2 molecules. إذن أنا استهلكت 2 واللي نتج عندي 4 فصار في النت ال ATP من هذه العملية هي 2 ATP. الستيب 1 و 3 and 10 are reversible. إذن بحالة أني أحتاج أصنع الجلوكوز من مواد أخرى اللي هو بالجلوكونيوجينيسيس فأحتاج الخطوة الثالثة والأولى والثالثة والعاشرة إنه أحتاج أنزيمات غير الأنزيمات الموجودة، لكن بقية الخطوات العشرة راح تكون ريفرسبل عكسية ولذلك ممكن إنه يصير ديجريديشن وممكن إنه يكون بناء للجزيئات الجلوكوز. هذه الخطوات اللي تحدث بالسيتوبلازم عندي الخطوة الأولى تكون غير عكسية، عند الخطوة رقم 3 غير عكسية والخطوة رقم 10 غير عكسية. عندما أريد أن أصنع جلوكوز داخل جسم الخلية تصنع فلازم إنه أنا يصير عندي بدائل لهذه الخطوات. أول الخطوة رقم 10 راح تكون عندي وبعدين الخطوة رقم 3 أيضا والخطوة رقم 2. هذه الخطوات موجودة بالسيتوبلازم. Why lactic acid lactate reductions is important in anaerobic glycolysis. عندي بالعملية التحلل اللاهوائي ينطيني البايروفيت. هذا البايروفيت ايش بيه يتحول ياخذ 2 من يتفاعل مع 2 NADH هو ياخذ 2 هيدروجين راح يعطيني اللاكتيت. هذا اللاكتيت ممكن يروح للليفر والليفر يحوله للبايروفيت والبايروفيت يتحول بالجلوكونيوجينيسيس إلى جلوكوز وبالتالي يتحول إلى جميع أنسجة الجسم. لكن بالمسلز هو الناتج النهائي بالتحلل اللاهوائي. When the oxygen supply is inadequate غير كافي or in cells without mitochondria مثل RBCs, pyruvate is reduced to lactate by the enzyme lactate dehydrogenase. وهذا اللactate dehydrogenase أيضا نستخدمه ماركر بالمايوكارديال انفراكشن or heart attack. إذن شو يحول لي هذا؟ يحول لي البايروفيت إلى لاكتيت. طبعا هو هذا يشتغل ريفرسبل هذا الانزيم بالتالي الجيكتين راح يشتغل عليه. Under these conditions, the overall equations for the 12 stages of anaerobic glycolysis is glucose زائد 2 pyrophosphate زائد 2 ATP راح ينطيني 2 lactate راح ينطيني 2 ATP و 2 H2O. اوكي بحالة التنفس أو التحلل اللاهوائي. The reduced lactate is released into the circuit وين راح ينطرح للcirculation where it is converted back to pyruvate. يتحول البيروفيت إلى رجع للليفر and oxidized to CO2 بالهارت muscle ويتحول بالهارت muscle or converted to glucose بالليفر. إذن هذا اللاكتيت يعني إما يروح يبقى بالعضلة القلبية ويتحول للCO2 والATP أو يروح للليفر ويتحول إلى جلوكوز. ال LDH increase NADH concentration under anaerobic conditions for glycolysis to proceed this. Explain how the blood concentration of lactate is controlled. شلون نسيطر عليه؟ Normally the amount of lactate produced is equal to amount of lactate utilized. إذن في الحالات الطبيعية عندي كمية اللاكتيت المنتجة تساوي كمية المستهلكة.
زين. بلازما لاكتيت هو اقل من 1 ملي مولارز. This concentrations can increase under certain condition. مثلا اني سويت اكسرسايز، تحركت رياضي كذا، احتاج الى طاقه عاليه، العضله تحتاج الى طاقه، فلذلك شو سويت العضله؟ بعدم وجود الاكسجين راح تحول الجلايكوليسيس، راح تحول الجلوكوز الى بايروفيت، البايروفيت يتحول لللاكتيت، واللاكتيت وين يروح يا اما يروح للليفر ويعطيني جلوكوز، او يشترك مع ضمن نفس السيل مسلز. اوكي. Only when the concentration reaches greater than 5 millimoles does this cause problem. عندما يكون تركيزه أكثر من 5 مليمول راح يسوي لي مشاكل طبية. As it exceeds the renal threshold، إذا راح يعبر الثريشولد مالت الرينال حد العتبة للكلى، وبالتالي راح ينطلع. And it is begun to affected the buffering capacity. إذا بما هو حامض اللاكتيت راح يزيد عندي أيون الهيدروجين، بالتالي راح يأثر لي على الفيزيولوجيكال بي اتش، وراح يسبب عندي لاكتيك اسيدوسيس. Explain the biochemical basis of clinical conditions of lactose intolerance and galactosemia. إذا بحالة إنه شوف هنا هذه المعادلة أو هالبيكتشرز تحول لي الجالكتوز، يتحول بالجالكتوز كاينيز راح تنضاف لمجموعة فوسفيت بالوان ذرة كربون رقم 1. هذا شو يسوي؟ هذا يخلصني يعني جلوكوز ميتابوليزم، راح يخلصني من الجلوكوز. ايش عندي انا؟ عندي يوريديل داي فوسفيت جلوكوز راح يتفاعل مع الجالكتوز 1 فوسفيت، ويتحول، شوف هنا يرتبط الجالكتوز مع اليو دي بي جالكتوز، والجلوكوز يتحول الى 1 فوسفيت يكون اكتف. هذا بالميوتيز، هذا الجالكتوز بالميوتيز يتحول ايضا للجلوكوز، وفي السلسله يخلصني منين؟ يخلصني من الجالكتوز. بالفعل جالكتوز 1 فوسفيت يوريديل ترانسفيريز ويروح للجلايكوليسيس. اذا لو اكتيفيتي اوف ذا انزيم لاكتيز، يعني يكون اللاكتيز قليل الفعاليه، بالتالي اذا كان قليل اللاكتيز قليل الفعاليه ما راح يصير عندي degradation لللاكتوز. mean that one of the main dietary glucose disaccharide lactose cannot be digested. Dietary lactose is hydrolyzed by lactase to release glucose and galactose. بالحاله الطبيعيه احنا اذا عندنا لاكتوز بالفعل اللاكتيز راح يعطيني الجالكتوز والجلوكوز. اذا عندي هذا نقص الانزيم بالتالي ما راح يصير عندي ديجريديشن لللاكتوز، فيكون الشخص راح يصير عنده هنا راح يصير عنده هايبو جلايسيميا، انخفاض السكر بالدم. الجالكتوسيميا عكسها، انه راح ترتفع عندي الجالكتوز ميتابوليزم، يعني بهاي الصوره لو انه واحد من هذه الانزيمات، هذا الجالكتوز كاينيز او جالكتوز 1 فوسفيت يوريديل ما يشتغل، هذا ان اكتف، بالتالي اذا هنا هذا ما يشتغل راح يزداد عندي جالكتوز، اذا هنا هذا ما يشتغل راح يزداد عندي جالكتوز 1 فوسفيت. اذا الجالكتوز ميتابوليزم take place largely in the livers by soluble enzyme catalyzing the following reactions، اللي هو هذا التبع جالكتوز زائد اي تي بي راح يعطيني جلوكوز 6 فوسفيت اي دي بي اللي هنا بهذه الطريقه. Lactose intolerance can affect galactose metabolism as lactose metabolism release glucose and galactose. إذن عند ارتفاع الجالكتوسيميا، ارتفاع الجالكتوز بالدم، individuals are unable to utilize، ليس لهم القدرة هذول الأشخاص على استهلاك الجالكتوز obtained from the diet المحصلين عنه من بالدايت because lack of galactokinase. هذا الجالكتوكاينيز هذا الانزيم اللي يحول لي من الجالكتوز 1 فوسفيت او جالكتوز 1 فوسفيت يوريديل ترانسفيريز هذا الانزيم. This absence of this kinase enzyme is related rare and is characteristic by accumulation of galactose in the tissue. إذن هذه عند الأشخاص حديثي الولادة نسميها الانبورال ايرور، نقص هذه الانزيمات ممكن تؤدي علما إلى تجمع الجالكتوز، والجالكتوز من يتجمع نخاف من عنده إنه يتحول لجالكتول اللي هو الكحول اللي هو راح يضرب اللينس of eyes. The absence of the transferase is more common and more serious as both galactose and galactose 1 phosphate which is toxic to liver. أولا يكون هو سام إما بالليفر accumulation in tissue.
The accumulation of galactose in tissue leads to these reductions. اختزال of galactose اختزال علما للجالكتول aldehyde groups راح تتحول علما للالdehyde groups reduce to alcohol groups إلى المجموعة الالdehyde المرتبطة بالجالكتوز راح تتحول علما إلى مجموعة كحول OH وبالتالي راح يتحول إلى جالكتول by the activity of enzyme aldose reductase. هذا الجالكتوز يتحول إلى جالكتول بفعل الألكول ريدكتيز ويختزل لمجموعة ال NADPH اللي موجودة. The reactions depleted some tissue of NAD إذا راح يستهلك كميات كبيرة من NADPH in the eyes في العين the lens structure is damaged يعني احنا نعرف البروتينات موجودة باللينس. هذه البروتينات يصير لها glycosylation عملية إضافة مجموعة كربوهيدرات لها وهذه المجموعة ما تحتاج انزيم بالتالي راح يسوي عندي بالبروتين هو كروس لينك اللي هو الاس اس يعني احنا عندنا هذا الناد بي اتش راح وين؟ راح يكسر هذه العاصرة لأن هذه العاصرة تنكسر بفعل شنو؟ أخذ الهيدروجين من هنا فإذا هذا المركب استهلك بفعل الجالكتوز بالتالي راح تستمر عندي الدايبريدج دايسلفايد بريدج والموجودة بمن بالبروتينز اللي هو كروس لينك causing characterized and additions there maybe non-enzymatic glycosylation أيضا بدنا إضافة مجموعة الكربوهيدرات اللي هي ما تحتاج إلى أنزيم the lens protein because of high galactose concentration. This is also contributed to the cataract formations. The accumulation of galactose and galactose in the eyes may lead to rise intraocular pressure. إذا ارتفاع ضغط الجلوكوما راح يكون عندي داخل العين which is untreated إذا ما عالجناها may cause blindness راح تكون عند الشخص هذا عنوان. Accumulation of galactose 1 phosphate in tissue cause damage to the liver. إذا الجالكتوز 1 phosphate راح يسبب damage to the liver والكدني and the brain and may be related to the sequestration of phosphate making it is unavailable. بالتالي هذا الشيء راح ياخذ لي مجموعة الفوسفات وبالتالي ما راح يخليها متوفرة على مود احنا يتحرر عندي ال HB. Absorptions it is carried out from the gut to the absorptive cells by active transport. إذا راح تنتقل بواسطة الأكتيف ترانسبورت عن طريق الدم للتشو بينما بين خلية وخلية بالفاسيليتد diffusions which need glucose transport يحتاج إلى glucose transport 1 إلى glucose transport 5. Synthesis of some transporter are enhanced by insulin. الجلوكوز ترانسبورت 4 in muscles and adipose tissue. الجلايكوليسيس قلنا احنا هو اضافه phosphorylation of glucose is important step due to make glucose anion جعل الجلوكوز يحتوي على شحنات increase the reactivity of sugars و make high energetic compounds يجعله ذو طاقة عالية بالتالي ممكن انه يقلل الجلايكوليسيس. انسولين يوز جلوكوز الانسولين شبيه هيقلل لي من الجلوكوز الموجود بالcirculations uptake in several tissue in particular muscles and adipose tissue. إذن الأنسجة اللي تعتمد على الانسولين هي المصل والاديبوز tissue in other could be not do so. ما راح تستخدم يعني البقية فقط تستخدم المصل والاديبوز tissue. In the red blood cells, the first site of ATP formations may be by past 1,3 bisphosphate glycerate is converted to 3 bisphosphate glycerate by BEG mutase. إذا بالحالة الطبيعية هو راح يحدث عندي 1 2 1 3 bisphosphate glycerate لكن بحالات الالتيتيود هاي التيتيود بحالات الانيميا بحالات الغير اعتيادية المرضية راح يتحول ال 1 3 bisphosphate glycerate إلى 2 3
bisphosphonic glyceride. هذا المركب راح يقلل لي من الافينيتي اوف جلوكوز تو هيموجلوبين بالانسجه. طبعا من يروح الاكسجين والهيموجلوبين للانسجه، هذا راح يرتبط، هذا المركب راح يرتبط مع الهيموجلوبين ويقلل الافينيتي، بالتالي يتحرر عندي الاكسجين للانسجه بسهوله. شكرا جزيلا لاصغائكم لهذا المحاضره.